السلام عليكم الاخوان متتبعي مزرعة موسى للدواجن. اليوم كنقول لكم في الشهر راه 10 فبراير 2026. اخوان شوف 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 رجال السلطة، قيادة صاحب الجلاله الملك محمد السادس الله ينصرو. شوف كتشوفوا الاخوان، اليوم شي ناس مرض خاصهم ضروري يمشيو للطبيب، وكاينه معاهم واحد المراة مسكينه والده ومراة مهرسه، وكاين ناس دراري خاصهم يمشيو للطبيب. اتصلنا بالوقايه المدنيه، حضروا كذلك بقوة. شوف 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 شوفوا الاخوان، شوف جا الرئيس ديال المركز ديال الوقاية المدنية جا. شوف شو المجهودات اللي كيديروا. شوف هذا ال message بغيتو يوصل لاعداء الوطن، وبغيتو يوصل لحبابنا كلهم المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. شوف شوف رئيس الدائره، شوف شوف قدام قدام حسن، قدام حسن، يلا يلا يلا. والله كتجيك البكيه، كتشوف البكيه، كتشوف الدولة مسخرة لك هذه المعدات اللوجستيكيه كاملة باش حفاظا على الارواح. هذا هو رئيس الدائرة ديال المشرب القصيري، هو هذا. شكرا له، راه حاضر بقوة الاخوان. شوف الناس كيفاش مكرفصه، شوف الناس، شوف الناس، شوف شوف كيحاولوا باش ما يفزكش شي واحد. شوف شوف قال لهم احنا بغينا لكم حتى واحد ما يقيس قطرة الماء. هادشي راه ما كاينش في شي دولة، راه كتشوف الدول العظمى. نعطيكم مثال، العاصفة اللي ضربتنا حنا ضربت البرتغال وضربت اسبانيا، والقسط الكبير او لا الكبير في العاصفة ضرب المغرب، ورغم ذلك كانت عندهم ارواح. وداز في البرلمان ديال البرتغال، قال لهم علاش ما خديتوش الاحتياطات الاستباقيه اللي دارت المغرب، علاش كتقولوا المغرب كذا وكذا. والحمد لله، الحمد لله كان المغرب كان سخر واحد الاليات اللي هي كبيرة لوجستيكيه وبشريه، جميع الاجهزة حاضره بقوة. شوف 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 الأخوان. راه كاين بعض الاجهزة، راه كاين اعداء الوطن ما عندهمش وما كيشوفوهمش وما عمرهم غيديروهم في الدولة ديالهم. يدخل شي واحد يقول لي دول عظمى وما داروش هذا الشيء. حنا كيكون غير كلب كيجي او لا قطة حاصله في الماء، كتدخل الوقاية المدنية وكيجي وكينقذوه. شوفوا الاخوان، رئيس ديال الدائرة ديال المشرب القصيري حاضر بقوة الاخوان. شوف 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 شوف، والله ترفع لهم القبعة، ترفع لهم القبعة، ترفع لهم القبعة.